How do you know this? That's what I do. I drink and I know things. في بداية التسعينات لاحظ شيوخ ودعاة الإسلام أن الأساليب التي كانوا يستعملونها في دعوة الكفار إلى دينهم أصبحت قديمة وغير مقنعة، وهو أمر منطقي. ففي بداية التسعينات كان الإنترنت قد أصبح في متناول الناس، وأصبح بإمكان الجميع البحث عن أي معلومة علمية يريدونها. فمن سيقتنع بقصص الرسول مع قريش وبخرافة الإسراء والمعراج وقصة نوح؟ لا أحد طبعا. وبالتالي أصبح رجال الدين في مأزق، حيث كانوا عاجزين عن إقناع الأغلبية الساحقة بالإسلام، لأن الناس أصبحت تصدق العلم أكثر من الدين. فبدأوا بالبحث عن طريقة جديدة للدعوة إلى دينهم، وهذه الطريقة تكون لها علاقة مع العلم الحديث. فقاموا باختراع مصطلح المعجزات العلمية أو الإعجاز العلمي، وهو باختصار عرض بعض التجارب والنظريات العلمية ثم ادعاء أن هذه النظريات قد تحدث عنها القرآن قبل 1400 سنة، أي قبل وصول العلم إليها. هذه الطريقة مكنت شيوخ الدين من بداية حقبة جديدة في الدعوة إلى الإسلام. وللإشارة فقط، أنا لا أملك أي مشكلة مع من يؤمنون بالقرآن، أنا هنا اليوم فقط لكي أفضح تاريخ هذه الكذبة، الإعجاز العلمي من الألف إلى الياء. بداية انتشار الإعجاز العلمي كانت مع الشيخ الهندي ذاكر نايك سنة 2001، وبعد ذلك بسنوات أصبح من أشهر الدعاة في العالم بسبب استعماله للإعجاز العلمي في الدعوة إلى الإسلام. لكن هذا الإعجاز الذي استعمله ذاكر نايك وبقية الشيوخ كان مبني على تحريف القرآن وتجاهل معاني الآيات، فالقرآن مجرد كتاب ديني لا أكثر، يعتمد على الإيمان بالغيبيات. ففي كل مرة كان الشيوخ يحاولون استخراج إعجاز جديد كانوا يقومون بتحريف القرآن. ومثال على ذلك الآية 30 من سورة النازعات، والتي يصف بها الله مراحل خلق الأرض ويقول: والأرض بعد ذلك دحاها. كلمة دحاها أخذها بعض الشيوخ مثل ذاكر نايك وقالوا أنها تعني البيضة، وبالتحديد بيضة النعامة، والأرض ليست كروية بل شكلها تقريبا بيضاوي. إذن القرآن تحدث عن شكل الأرض قبل 1400 سنة. والأرض بعد ذلك دحاها means and then we made the earth egg-shaped. One of the meanings of daha is an expanse, and the other meaning of the Arabic word dahaha, it is derived from the Arabic word duya, which means an egg. And we know today that the earth on which we live is not completely round like a ball. It is geospherical in shape. It is flattened from the pole and it is bulging from the center. And the Arabic word duya doesn't mean a normal egg. It specifically means the egg of an ostrich. هذا الشخص هو من يدعون أنه أدخل الملايين إلى الإسلام. بماذا؟ بالكذب؟ ما قاله كله كذب وتحريف واضح للقرآن. كلمة دحاها لا تعني أبدا بيضة أو بيضة النعامة أو شيء من هذا القبيل. لا لا لا، هو أصلا القرآن فسر كلمة دحاها مباشرة بعد تلك الآية، فقال: أخرج منها ماءها ومرعاها. وبالتالي دحاها تعني جعل فيها الجبال، شق فيها الأنهار، وليس تلك التحريف الذي قاله ذاكر نايك. وأصلا إذا أردت أن تكشف كذب شيوخ الإعجاز فالأمر سهل جدا، اذهب فقط وابحث عن تفاسير لتلك الآيات التي يقومون بعرضها وستجد الاختلاف في الأقوال، ثم ستتأكد بأن الشيخ الذي قام بادعاء الإعجاز هو الذي قام بتحريف معاني القرآن. والأرض بعد ذلك دحاها، أي بعد أن خلق السماوات دحى الأرض، أي جعل فيها منافعها. دحي الأرض أي جعل فيها منافعها، ويقال دحاها وطحاها والمعنى واحد. وهذا بعد خلق السماوات، خلق الأرض ثم خلق السماوات ثم دحى الأرض سبحانه وتعالى. ثم شرح ذلك فقال: أخرج منها ماءها ومرعاها، أي هذا من الدحي.
وللإشارة فقط، الإعجاز العلمي لا يستعمله فقط الشيوخ الذين لا يتحدثون العربية مثل ذاكر نايك، بل هناك العديد من الشيوخ العرب الذين يستعملون هذه الطريقة في الدعوة إلى الإسلام، مثل علي منصور الكيالي وزغلول النجار وهيثم طلعت، وما زال دورهم قادم في هذا الفيديو. انتشار الإعجاز العلمي في الدول العربية وتصديق الناس لهذه الكذبة كان سنة 2013، حيث أن حديث الشارع كان فقط عن أن العلماء اكتشفوا مراحل تكوين الجنين في بطن أمه، وهذه المراحل تحدث عنها القرآن قبل 1400 سنة، أي قبل ظهور العلم الحديث، والقضية كانت بوم في العالم الإسلامي. أولاً، كيف يصف القرآن تكوين الجنين؟ تكوين الجنين في القرآن هو كالتالي: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، يعني الإنسان كان من طين كما خلق الله سيدنا آدم من طين، وبعد الطين جعلناه نطفة في قرار مكين. النطفة هي مني الرجل أو ماء الرجل كما يقولون. هذه النطفة تذهب إلى قرار مكين، والمقصود به هو رحم المرأة. فالإنسان كان طين ثم أصبح مني. بعدما جعلناه مني أي نطفة، خلقنا النطفة علقة، والعلقة هي قطعة دم متجلط، فخلقنا العلقة مضغة يعني قطعة لحم غير واضحة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. هذا التفسير ليس من عندي، بل هو من طرف مفسري القرآن، وسأترك لك رابط في الوصف لكي تتأكد بنفسك. يعني الخلاصة، القرآن يقول أن الإنسان كان طين، ثم أصبح مني، ثم أصبح دم متجلط، ثم أصبح قطعة لحم، ثم أصبح عظاما، وفي الأخير ظهرت العضلات ليصبح الشكل الكامل. هذا الوصف لتكوين الجنين القرآن ليس أول من يأتي به، بل كان موجودا قبل ظهور الإسلام بمئات ومئات السنين، وقد تحدث عنه الفيلسوف اليوناني أرسطو، لكن أرسطو كان مخطئ، والقرآن نقل هذا الخطأ بطريقة بدائية. الحقيقة هي أن هناك مادة تدعى المازيدوم أو المازيدم، موجودة تقريبا في جميع الكائنات على وجه الأرض، والجنين يتكون داخل هذه المادة. أما بالنسبة لتشكل العظام واللحم فهي تتشكل في نفس الوقت، لا تظهر العظام أولا ثم يكتسيها اللحم كما يقول القرآن، لا، ولا توجد هناك مضغة ولا علقة ولا أي شيء. هناك تفسير علمي لتكوين الجنين وهو يتعارض تماما مع القرآن. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. ستقول لي الآن: يا ديفيد، وماذا عن العلماء الذين تحدثوا عن تكوين الجنين في القرآن؟ في الحقيقة لم يكن هناك أي علماء أو شيء من هذا القبيل، بل كان هناك عالم واحد، إن صح أن نسميه عالم لأنه غير معترف به بين بقية العلماء الأجنة. كان هناك عالم، وهذا العالم يدعى كيث مور، قام بتأليف كتاب سماه The Developing Human، وهذا الكتاب تحدث فيه عن وصف القرآن لتكوين الجنين على أساس أنه إعجاز، لكن الخرجة الإعلامية التي سببت شهرة واسعة لكيث مور في العالم الإسلامي هي التي ستراها الآن. The descriptions of the human embryo in the Quran cannot be based on scientific knowledge in the 7th century. The only reasonable conclusion is that these descriptions were revealed to Muhammad from God. He could not have known such details because he was an illiterate man. هنا العالم الشهير كيث مور الذي لا تعترف أي منظمة علمية بأبحاثه يقول أن القرآن يشرح تكوين الجنين في القرن السابع ميلادي، حيث يستحيل معرفة ذلك، وبالتالي التفسير المنطقي الوحيد هو أن القرآن كلام الله المنزل على محمد. الآن ركز معي يا عزيزي المشاهد، أرجوك ركز معي. عندما يعترف كافر وعالم شهير بأن القرآن كلام الله، أليس من المفروض أن يدخل في الإسلام ويصبح مسلم؟ ستقول لي نعم وبالتأكيد، لكن أنا سأخيب ظنك وأقول لك أن كيث مور لم يعتنق الإسلام أبدا. فبعد تلك الخرجة الإعلامية أصبح العديد من الناس يسألونه: هل اعتنقت الإسلام؟ لكنه دائما يتهرب من الإجابة المباشرة. Have you become Muslim or have
accepted Islam. Why and why not? Thank you. That's the question I've been asked, of course, hundreds of times, and it's a very logical question. And I'll give you the same answer that I gave in Saudi Arabia, that I gave in Toronto, that I gave in Sudbury a couple of weeks ago, and that I give anywhere I go. And that is that I was raised in a Christian family. My father was a Presbyterian minister, and he taught me to respect all religions. الموضوع لا يحتاج إلى الكثير من التفكير. إذا كان مسلم كان سيقول نعم أنا مسلم والحمد لله. لكن كيث مور لم يعتنق الإسلام أبدا. كل ما كان يقوله عندما يتم سؤاله هذا السؤال يقول أنا مقتنع بمبدأ احترام الأديان. الموضوع كان مجرد كذبة، ونحن لا نعرف الدوافع التي جعلت كيث مور يقولها، لكن غالبا الموضوع له علاقة بالمال. في سنة 2002 عرضت جريدة الوول ستريت جورنال مقابلة مع كيث مور، لكنه رفض بحجة أن بحثه العلمي في الإسلام قد مرت عليه أكثر من 10 سنوات، وهذه من علامات التهرب. يلا برا كله برا كلاس برا. وأصلا كيث مور بعد تلك الكذبة الشهيرة لم يعد أي شخص يستمع إليه غير المسلمين، فهو لم يعد يؤخذ بكلامه في الأوساط العلمية وبين علماء الأجنة. وهكذا كان رد البروفيسور بول مايرز وهو عالم أحياء وأجنة عندما سأله أحد المسلمين عن إعجاز القرآن وعن كذبة كيث مور. Aristotle also describes the emergence of bones and muscle in sequence. Right. Okay. And it's like the Quran. And it's like the Quran, which Well, does Aristotle say the bones come first and then the flesh and the muscles? Does he say that? Are you sure? anybody that works. I'll let you think about this. Well, if you, are you? Is that what? I'm not saying it. Can you? Are you sure? Is that what the Quran specifically says? Absolutely. This is exactly what the Quran says. Chapter 23. Because you just demonstrated the Quran is wrong. Yeah, but how? That's not what happens in the Well, book. this is what the embryologists are telling us. This is No, exactly what the not. embryologists are telling us. No, they're not. Okay. Embryologists. Let me tell you what Keith Moore said. I mean, you can disagree with him. He doesn't like Keith Moore. I don't know why you don't. What he said on the page number 364A of his book, The Human Embryo, that in the 7th week the bones are formed, and immediately after that the flesh is formed, and the flesh, the bones are clothed with flesh. Well, Keith Moore is wrong. He's an embryologist. This is his field. It's my field too. I know he's wrong. You're an embryologist? Yes. Oh, great! Wow, wow, that's news to me. Okay. So that's wrong, because what happens first is you have differentiation of mesoderm. Right. That within the mesoderm you have segregation into things like embryonic mesenchyme, and then you have these cartilaginous centers that will form bone. Right. And these are forming simultaneously with each other. Right. لكن wait stop. هناك مسألة واحدة يتجاهلها المسلمون وقد تجاهلها أيضا كيث مور، وهو من أين يأتي المني أو النطفة. جميعنا نعرف أن مني الرجل يأتي من هذا المكان في الصورة، من الكرتين اللتان نمتلك، لكن القرآن يقول كلام آخر، فهو يقول أن المني يخرج من بين الصلب والترائب، والصلب هو الظهر والترائب هي الصدر، يعني أن المني يخرج من بين الظهر والصدر. تأملوا في هذا الخطأ العلمي الفادح. يخرج من بين الصلب والترائب. الصلب الظهر والترائب الصدر، ولذلك الإنسان إذا أتى أهله وخرج منه المني يشعر بتعب شديد، لأنه يخرج من كل مكان من جسده، من الصلب ومن الترائب ومن الأمام من الصدر. ما شاء الله، يعني يحولون الأخطاء العلمية إلى إعجازات ثم يتفاخرون بها. أنا دائما أقول للمسلمين بأن القرآن مجرد كتاب ديني، فلا تصدقوا كلام شيوخ الإعجاز العلمي الذين يقومون بتحريف القرآن ويضحكون عليكم وعلى أولئك الأجانب الذين فعلا يصدقون تلك الأكاذيب نظرا لجهلهم باللغة العربية. رغم أن أغلب المسلمين يكذبون وكالة ناسا ويقولون أنهم لم يذهبوا إلى القمر وأنها كلها أكاذيب، قالوا صعدنا إلى القمر وما صعدوا إلى القمر ولا شافوا قمر، وكله صنعوه في هوليوود مدري فين. لكن إذا سمعوا أن ناسا
قالت شيئا ما يتعلق بالإعجاز العلمي في القرآن تصبح ناسا وكالة صادقة ولا تكذب. فمثلا من الإعجازات الكاذبة التي سمعناها في السنوات الماضية هي إعجاز زيت الزيتون في القرآن، وأن ناسا بنفسها أكدت ذلك. اعترفت وكالة أبحاث الفضاء الأمريكية ناسا، وهي أكبر جهاز بحث علمي في تاريخ البشرية، اعترفت بصحة ما جاء في القرآن الكريم بشأن إمكانيات زيت الزيتون وما يحتويه من مركبات وطاقة تجعله يبعث ضوءا، وإن كان لا يرى بالعين المجردة إلا أنه يمكن التقاطه عبر أجهزة متخصصة. أوكي، ما دام وكالة ناسا بنفسها اعترفت بهذا الأمر، إذا لا بد من أنها نشرت الخبر على موقعها الرسمي. تعالوا لنتأكد. سندخل أولا إلى جوجل ونذهب إلى محرك البحث ونبحث قرآن ناسا أوليف أويل، وهو زيت الزيتون بالإنجليزي، ونبحث أين هو موقع ناسا؟ أين هو موقع ناسا؟ أنا لا أراه. أين هو هذا الخبر الذي نشرته ناسا؟ أين؟ لا يوجد. لا يوجد هنالك لا زيت زيتون ولا زيت النخيل ولا زيت المشمش. لو كان هذا الخبر صحيح لكان قد نشر على الموقع الرسمي لوكالة ناسا، لكن هذه مجرد أكاذيب يختلقها شيوخ العصر ويروج لها الإعلام العربي. لهذا أنا أنصح دائما الناس بعدم الاستماع إلى الإعلام العربي، وخصوصا القنوات التي تكون مدعومة من طرف الحكومة مثل قناة الجزيرة، والتي هي المتحدث الأول عن أي إعجاز ديني جديد يظهر حتى ولو كان كذبة. من الإعجازات المرتبطة بناسا هي إعجاز انشقاق القمر، وقد شاع بين العرب في السنوات الأخيرة أن ناسا اكتشفت بأن القمر قد انشق من قبل، وتم تداول هذه الصورة بشكل رهيب على الإنترنت، وربما أنت أيضا شاهدتها على الفيسبوك أو تويتر مصحوبة بآية اقتربت الساعة وانشق القمر. وقام شيوخ الإعجاز وعلى رأسهم زغلول النجار بالترويج لهذه الكذبة. اقتربت الساعة وانشق القمر. نعم. هل عرف العلم أنه حدث انشقاق في القمر؟ هو أن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل هجرته من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة ب5 سنوات جاءه نفر من كفار قريش وقالوا له: يا محمد، إن كنت حقا نبيا وإن كنت حقا رسولا فأتنا بمعجزة تشهد لك بالنبوة وتشهد لك بالرسالة. فسألهم: ماذا تريدون؟ قالوا: شق لنا الخمر، من قبيل التعجيز، من قبيل استحالة إمكانية حدوث ذلك. فوقف المصطفى صلى الله عليه وسلم يدعو ربه ألا يخزيه في هذا الموقف، فألهمه الله تعالى أن يشير بإصبعه الشريف إلى القمر، فانشق القمر إلى فرقتين تباعدتا عن بعضهما البعض لعدة ساعات متصلة ثم التحمتا. طبعا بغض النظر على أنه لا توجد أي حضارة في العالم تذكر أن القمر قد انشق في يوم من الأيام باستثناء الحضارة الإسلامية، فإن هذا الأمر يستحيل حدوثه دون أن يكتشف العلم ذلك. كثرة الترويج لانشقاق القمر جعلت العديد من المسلمين يراسلون ناسا عن هذا الأمر، وقد خرج أحد العلماء الموظفين في ناسا يدعى براد بايلي وأجاب أحد المسلمين عن هذا الادعاء وقال: نصيحتي هي ألا تصدق أي شيء تقرأه على الإنترنت، لا يوجد دليل علمي يشير إلى انشقاق أو انقسام القمر إلى جزئين أو أكثر. وسأترك لكم رابط الإجابة من الموقع الرسمي لناسا لكي لا تقولوا أنني أزور أو شيء من هذا القبيل، فأنا أرى هذه التعليقات من الحين إلى الآخر. حسنا، ماذا عن تلك الصورة التي تظهر آثار واضحة لانشقاق أو ما شابه؟ في الحقيقة هذه الصورة تظهر آثار الكويكبات الصغيرة التي تضرب القمر وتترك هذه الآثار نتيجة الاصطدام القوي. ثم إن طول هذا الذي يدعون أنه شق لا يتجاوز 150 متر. الراجل ده ربع كلامه صح.
ومن الإعجازات أو الأكاذيب المتعلقة بناسا أيضا هي كذبة الضوء المنبعث من الكعبة. ففي السنوات الماضية سمعنا كذبة شهيرة تقول أن ناسا اكتشفوا شعاعا يخرج من الأرض، وعندما دققوا في مكان هذا الشعاع وجدوه منبعث من الكعبة. إن هم لما طلعوا في الفضاء وصوروا فلقوا الأرض كرة معلقة ومظلمة، ووجدوا فيها شعاع يخرج من الأرض. لما لقوا هذا الشعاع ابتدوا يركزوا الصورة، فوجدوا أنه خارج من مكة، وبالتركيز وجدوا أنه خارج من الكعبة. أنا لا أصدق أن هذه الأخبار تذاع عندنا في القنوات التلفزيونية. أولا، لا يوجد هناك أي شعاع أو ضوء منبعث من الكعبة أو من أي مكان على الأرض. فناسا عندما قامت بأول رحلة إلى القمر والتي سميت برحلة أبولو 11 لم يكن الهدف أبدا رؤية مكة أو الأرض عامة، بل كان الهدف الرئيسي هو تحقيق مطالب الرئيس الأمريكي جون كينيدي آنذاك. ولا تأتي في التعليقات وتقول لي أن المذيع لم يكن يقصد رحلة ناسا وكان يقصد شيء آخر. لا، هو تحدث عن رحلة ناسا وذكر اسم رائد الفضاء نيل أرمسترونغ. ولذلك حتى الراجل قال ايه؟ اجدها كرة مظلمة معلقة، من الذي علقها؟ هو يريد اللي هو أرمسترونغ. طبعا نيل أرمسترونغ كان أول إنسان يمشي على سطح القمر، وأطلق عنه إشاعات عديدة في العالم الإسلامي، مثل أنه سمع الآذان على سطح القمر وأنه اعتنق الإسلام. وأصلا بعد تلك الرحلة، رحلة أبولو 11، لم يتحدث أحد لا عن مكة ولا عن كعبة ولا عن أي شيء. ثم إنه لم يكن العلم قد تطور بالشكل الذي نعرفه الآن، وحتى أن محطة الفضاء الدولية كانت غير موجودة حينها. فحتى لو كان هناك شعاع منبعث من الأرض، والذي هو طبعا شيء غير حقيقي، كيف عرفوا أنه منبعث من الكعبة تحديدا؟ نحن دائما نحسد الأمم الأخرى على إنجازاتها لأننا لا نمتلك أي إنجازات، ولهذا نقوم باختراع بعض الأكاذيب كالتي ذكرتها فقط لكي نشعر أننا لنا أهمية بين العلماء. وبالمناسبة ناسا ستقوم برحلة أخرى إلى القمر في الأشهر القليلة القادمة، وسيكون الهدف منها هو البقاء والتعلم أكثر وأكثر عن كيفية رسم مسار نحو المريخ بأفضل طريقة ممكنة. فإذا كان لديك سؤال حول الشعاع منبعث من الكعبة فيمكنك طرحه عليهم قبل أن يذهبوا. في هذه الفقرة سأعطيكم فقط مثالين على تحريف القرآن، وكيف يقوم شيوخ الإعجاز بالتدليس والتحايل وتحريف القرآن، وسأركز على هذا الشيخ نظرا لأنه من أكبر المدلسين في الساحة. وهيا بنا لنسمع أول إعجاز يدعيه. كان البشر يتخيلون أن الماء هو مصدر هذا الكون وهو أصل هذا الكون، وهذا التصور تتفق عليه الأساطير السومرية والبابلية والكنعانية والفرعونية. فإذا بالقرآن ينزل على محمد صلى الله عليه وسلم ليخبرنا أن الكون كان دخانا ولم يكن ماء، ثم استوى إلى السماء وهي دخان، والدخان يؤكد أن أصل هذا الكون شيء ملتهب وليس بحيرة ماء، فالكون أتى من شيء ملتهب. هذه معرفة لم يقل بها إلا العلم الحديث، ولم يسبقه فيها إلا القرآن. فهذه النجوم قبل أن تظهر كانت دخانا. مادة هذه الأفلاك التي في السماء هي الدخان وليس الماء. أولا، النجوم والكون بصفة عامة ليس أصله الدخان، ولم يكن دخان أصلا، بل كلمة الدخان أطلقها العلماء لتبسيط هذه الأمور للناس، لأن نظرية الانفجار العظيم من الصعب جدا أن يفهمها أي شخص. أما المقصود من كلمة دخان هو الغازات، وتحديدا غاز الهيدروجين الذي يحجب الضوء. ثانيا، ماذا عن الآية التي يدعي أنها إعجاز؟ ثم استوى إلى السماء وهي دخان. هذه الآية يا أصدقائي لا تتحدث أبدا عن غاز الهيدروجين أو عن أي غاز، بل المقصود من كلمة دخان هو بخار الماء
المتصاعد من الأرض. وهذا ما يوجد في جميع كتب التفاسير، سواء كتب ابن كثير، سواء القرطبي، سواء البغوي، هؤلاء المفسرين الذين يقتدي بهم هذا الشيخ. ثم إنه لماذا لم يكمل الآية؟ لماذا لم يكمل قراءة الآية؟ ثم استوى إلى السماء وهي دخان. لأنه لو قرأ الآية كاملة كان سيشك المشاهد في مصداقية هذا الإعجاز. لاحظ معي بعد كلمة دخان ماذا يقول القرآن: فاستوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طوعا. وهنا ذكر حتى الأرض، مما يعني أن الأرض كانت موجودة قبل السماء. فلو أكمل ذلك الشخص قراءة الآية كان المشاهد سيشك وربما يعرف أن المقصود بالدخان هو بخار الماء، لكنه اعتمد التدليس وإخفاء الحقيقة، وهذه هي طريقة جميع شيوخ الإعجاز. ولم يكتفي بهذا فقط، بل قام أيضا بتجاهل آيتين قبل تلك الآية، لأن آية واستوى إلى السماء وهي دخان هي الآية رقم 11 من سورة فصلت. لكن إذا قرأنا رقم 9 و10 سنجد ما يؤكد أن الأرض كانت موجودة قبل السماء، وهو ما يتعارض مع نظرية الانفجار العظيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طوعا. وهذا ما يثبت أن الأرض خلقها الله قبل السماء، وأن كلمة دخان المقصود بها هي بخار الماء المتصاعد من الأرض. استمر والله يعطيكم العافية. الله يعافيك. إبداع والله. الله يحييك. والله إبداع. وأصلا الموضوع كله عبارة عن خطأ علمي فادح، لأن الأرض هي عبارة عن حبة رمل وسط صحراء، فكيف استغرق الله يومين في خلقها؟ يعني وهو بإمكانه أن يقول كن فيكن. ثم إنه لا يمكن أن تكون الأرض خلقت أولا ثم بعد ذلك خلقت السماء، فالكون عمره حوالي 14 مليار سنة، وكوكب الأرض لا يتجاوز عمره 5 مليار سنة. يعني حتى لو حاولنا الأخذ بهذا الإعجاز الكاذب فلن يصح الأمر، لأن القرآن قد ارتكب خطأ علمي لا يمكن تجاهله. ولنبقى مع نفس الشيخ ونسمع ادعاء جديد عن إعجاز جديد. كان الناس حتى زمن أينشتاين يتخيلون أن السماء ثابتة لا تنكمش ولا تتسع، static universe، الكون ثابت لا يحصل فيه تمدد ولا انكماش. حتى أينشتاين بنفسه كان يدعم هذا الأمر أن الكون ثابت. لكن في عام 1929 تحصل المفاجأة التي غيرت نظرتنا للكون للأبد. لقد اكتشف العلم أن الكون يتوسع، السماء تتسع، بينما يأتي القرآن الكريم من 1400 عام معصوما: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. خبر قرآني لم يعرفه العلم إلا من سنوات قليلة. هنا الشيخ يدعي أن تلك الآية تتحدث عن التوسع الكوني، لأن الكون الذي نعيش فيه ما زال يتمدد ويتوسع إلى يومنا هذا. لكن هل آية والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون تتحدث عن التوسع الكوني؟ لا، لأن هذه الآية تتحدث عن المساحة بين السماء الدنيا وبين الأرض، والهدف منها هو إظهار عظمة وقوة الله في الخلق، كما قال ابن كثير: وإنا لموسعون أي وسعنا أرجاءها. وهذه هي الإجابة التي سيعطيك أي شيخ يقرأ القرآن من خلال العلماء والمفسرين، ولا يقوم بتحريف القرآن من تلقاء نفسه. وإنا لموسعون أي لموسعون فيها، وذلك لأن السماء إذا قارنت بينها وبين الأرض وجدت بينهما بعد عظيم في السعة. فالسماء على الأرض مثل القبة محيطة بها من كل جانب، وبينها وبين الأرض ما لا يعلمه إلا الله عز وجل من المسافات البعيدة. هذا معنى قوله وإنا لموسعون.
وكما قلت الآية ليس لها علاقة أبدا بظاهرة التوسع الكوني، وهذا الشيخ هو مجرد كذاب يقوم بتحريف القرآن ليخدم مصالحه الشخصية ويضحك على متابعيه، ثم يقول لهم أن الملحدين هم من يقومون بتحريف المعاني. أنا واثق من أنك الآن تشاهد هذا الفيديو. أريد أن أقول لك شيئا، وهو أنني أتحدث دائما بالمصادر، ودائما أضع للمشاهد المصادر في الوصف لكي يتأكد بنفسه، على عكسك أنت الذي تقوم بالخداع واللف والدوران لتحاول إثبات الإعجازات الكاذبة التي تدعيها. فانتستيك من الآخر. شيوخ الإعجاز العلمي يا أصدقائي هم أسوأ نسخة من رجال الدين، لأنك على الأقل تستطيع تمييز الشيوخ العاديين المدافعين عن الإسلام والتعرف على أسلوبهم بسهولة، لكن مع شيوخ الإعجاز الأمر يختلف، لأن هؤلاء يملأهم الخبث، وما أظهرته لكم في هذه الحلقة خير دليل. صحيح أن الإعجاز العلمي كذبة شهيرة، وما زال البعض إلى يومنا هذا يروج لها، لكن الكذبة تبقى كذبة، وتحتاج فقط إلى شخص واحد ليتحدث عنها ويثبت أنها ليست حقيقة. في هذه الحلقة حاولت أن أقدم لكم تاريخ الإعجاز العلمي وكيف بدأ وكيف وصل إلينا، وحاولت قدر الإمكان تنظيم الأحداث والفقرات، لأن الموضوع متشابك ويصعب جدا إيجاد التواريخ. وأريد أن أقول للمسلمين حاولوا تجنب هؤلاء الشيوخ الذين يروجون للإعجاز العلمي في القرآن، لأن القرآن مجرد كتاب ديني يعتمد على الإيمان وليس كتاب علوم، ولو كان كذلك لكان المسلمون هم من اكتشفوا العديد من الظواهر العلمية قبل أن يسبقهم إليها الغرب. وأصلا عندما تدعي وجود إعجاز علمي صدقني أنت تقوم بتحريف القرآن. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. كان هذا كل شيء، شكرا لكم على مشاهدة هذا الفيديو، وأراكم في فيديو جديد.